سلام فتواتن كبرانن أما العالم تركوا نيشانالي بيتسال بزلهم هو سلامكم بزحترف في بلالي كبرات حواتي انقعدوا ما ناو شانالي بسلام مزاهم نايلو معنتي فيديو زغوون كعاني كبرات حواتي بتعمي زحقو السينا أي حزلكم مزينيهو نسنتايتي لكمني بزعواني كذا مسرح أيو بتعميك الناش أرينانيو جنادما كهوزي بتحتيك الناس ما بعلتم ولا تسفاية نيلو ما عنتجن تايز أكلك الناش غيرو نزل كنقركم مالتي كبرات حواتي كاو سمينتو اسكاو برات اسكاو حوزات أزأر تندينو مالتيو حنت بحنتي كنقركم يه اسكا فيديو فس أما تخاتاتلو نشانالي حدش تزخونكم سبسكرايب نبرا زخونكم كعا لايك شار ناقوركم عبرتاتو عني مالتي كبرات حواتي شار نتقور لي كعا كاب لبنا مسكن كيا سنايت أنا حيت دقع بثوي معري بمجمرة أنريو بناي تندينو واقع زل أي خون كاو مجرشها عني سمينتو نيحوس أنا يتأثر كنقرأكم إياه بلوم ما عنت علات لوم ما عنتي بايزوي تقمتي تشعته ويكعا أكتمبر عسرت تشعته إيزو خون زلو مالتيو مكنياتون كان معلتي سلازي على ليليا سلازي واقابرت كنجمر كلنا ببعل عيسرا يكخون بعد عيسرا ونحتر لكم مقرا من قدهم تفلتوا وتخليكم بايزوي بعد عيسرا كافجيك بقى نعبيت درجتات ني هوتيلات ني عبيت هوسبيتالات بانكتات بشان عبيت جزاوتي زخونا بعد عيسرا كنرك لنا نيتور كبرات تقدماي مالتيو حمشت شحن حدا مئتن تابعيلكم إنكم حمشت شحن حدا مئتن يو زي قلنا عبيت تكالات يتخوني لكم إياه إن أقرأ من قد أيقالكم نحتر لي وخينكم كاو بعد عسر تشدشتا يو بعد عسر تشدشتا قلنا شارينا إنه نايز توسنا ناي تركي تندينوي كعبرت مالتيو ثلاثة شحن ثلاثة مئتن سامانيان إنه بلو ما عن تعلت إننا نيستوسنا قناش أرينا إنه بعد عسر تشدشتا حزي سكاو جي بلاس 4 نتزرحو نبي منا نكالن ايو زخانكم بعد عسر تشدشتا هدم سكاو جي بلاس 4 تزرحو مالتيو كاو خعني بعد عسر تروعتا ايو بعد عسر تروعتا نايتورك مالتيو كلتشحن شوعات مئتن أربعا بالتعميق الناشار إنانيو ناي مئتن قالنك الناشار إنانيو مكنياتو سكاو كلتشحن شوعات مئتن بس يحنيرو إننا ناي مئتن سوسان قرشي قناش أرينانيو بعد عسر أربعة دمو اسكاب جي بلاس 2 اسكاب جي بلاس 3 اسكاب جي بلاس 3 انزلو بشو من تحباك ولا نجيركم يسرحكم يو اسكاب جي بلاس 2 دمو بشدش تفرقيركم نكولا نابيم زخون برات يورو قد برات مالتيو كاو بعد عسر تخلتايو بعد عسر تخلتا دمو ناي تركي تندينو مالتيو شحن شو منتا ميتن حمسان ناي حمسة أرشك الناش غيرونيو سكابت شحن شعات ميتن يونيرو مالتيو الناش حن شو منتا ميتن حمسان انيو ازيون عسر تخلتا حزي نفي لاغزا نكوالننا نبيم يخونيو ولا عسر تون حاويسكا زرو كمع أمخا زرو جن ازي نفي لاغزا مسرح يخونيو إنه دوما أفهدم كعن درجة مالتيو كاو نهدم وون أو ناي تحتي على جريد بيم تحتي نبيم يخونيو إنكم زينيو 15 أني سنوي تمسجنيو سكاو تري اسكاو يكاتي زول دوما بدن بكيروك أن استسفاني قبر حزريكم $2 بتعم وسيخ نيرو ودا بتعم وسيخ نيرو حوالا وسيخ يعني كم تناقر محزز أيقونن حزي بتي ناي جزا مسرح دوما تنجين حزي كاوج يزمز $2 يزجزا أنا مستشار في زي خانسي وقت النهو تاي شجر النهو $1 يوسخلو بقى مستشار فن دايز خي توسخ زبل سبب النهو مستشار في قرن زخير وقت النهو أنا حاول بدعم وسيخ النهار زي عراقا دمك أني سنو نسخاتكم دوما وزغان نسهلو ساعات جزي خام أماتي ناي جزا مسرح حساوت ليكم جندما جزي أحز تزي خين جزي خام أمات نياتمني وعلى وقت النهو مالتينا بخمزي أنا تعذيبه ينهو كاو بعد عسرته يو بعد عسرته بعد بتعميق الناشار إنانيو شحن 300 عسرتن بعد عسرته حزي أفهدم شو منتن عسرتن ترورو يخافدم بعد عسرته عني ميسو نبي لا جزا بمخانة كلام بعسرته جرام تسرحون إنه يوم مالتيو كاو عني بعد شو منتيو بعد شو منتو بتعميق الناشار إنانيو فتعري مسكن كاوزي بتحتون كأن استسفاني قبل
بعد شومنت خعني شومنت ميتن عسران ناي تركي تندينو مالتيو لذي لما عندي تندينو بتعمق الناش هارينا نيهو مقناس صبقيو كاوزي بتحت رماك أنس تسفان قبر ندحر كأني سخعني أو ساعتك أرولكم إيه زملكتكم أكل دم جزيخ ما أمبت تقوم مالتيو كبرات حواتينا بعد شومنت ميتن عسران ناي تركي تندينو لذي الناش هارينا نيهو كبرات حواتي بعد شومنت حزي أفدم ني شومنتن عسرتن قلائل كان مهدم يخون حدا كلاك عني ني فيلا جزا أو ناي تحتي جريد بيم كتكور ودخل شومنتن عسرتن حواويسكم مالتيو الشي كاوخ عني يا برت جازيكم استافا ناي قدنيو برت كولم كنا بيم كتسرحو استافا قدرني بستافا يزحق أفنا استافا بعد شومنت وزعين نكيلو 180 قرشي بلازح مالتيو بشر شارو من البات اشتنكو صحيح خلني 15 كاو شو بيو واقع شبو كلنا خع كبرات حواتي كلتا 110 نكيلو نتقلال مالتيو كاو مسمار كوانش سنة وسخاتيا تركب مسمار نكيلو كاب كلتا 110 اسكاب كلتا 120 بزح تخينو كلتا 110 بشرشارة تخينو دومو كلتا 120 مالتيو كبرات حواتي زيناي زي كعنا يزحز إنه عراق أيو زرو كبرات حواتي كم زي أتمثل ناي برت نكي وكعاثن ديناتات حزخ عني وهذا سمينتو إنا كري سمينتو بتعمنا أن سيزركا كاوزي بتحت الماء أن استسفاني قبر شحن 310 نحادو خنتال سمينتو كاو عس حادو خنتالسي إذن حزي كنتال بهلا سمينتو أو تقرايز شيد كل التخارات إيتوي كعهل تخشعين ودو نتحنت خشار يا شحن قلن تلواسي يخونن تحنت خشا زحنت خراديت 5 كيلو يا خليتي عندهم 100 كيلو بهذا مالتي حزي 5 كيلو بتشان دحر تجوز زحنت خراديت شحن 3 نخلت تكافل وامو شدشن 5 تجوزوا لهم مالتي هنا كنتال زبهال ويكعني شحن 310 تنزلكم زي لهم نخلت خراديت 100 كيلو مالتي እና በخمسة تريوا سمينتو بتعمق أنيسوني فتاري مسكن كاوزي بتحت رماك أنس تسفار قبر كاو حوصانا تصاريو حوصاون تصارون تمساساليو اسكاو 55 زل اي تصار እዚ ናይ መህደሚ ኮንክሪት መምልኢ ናይ ቢም ናይ ማሻታ ማለት እየ حوصاون ኮመስ ካብ 47 እቲ ንጹህ ሕጻ ቆንጆ ማለት እዩ ያው ዓድዋ ካብራማ ይዝመጽ እዚ ናይ ዓድዋን ከባቢ እኒ ባይዘወይ أما عليهن أكالي بوتا كل سك النسيخ إليو أزيجن أكتر مع عدوى زل واقعيو كبرات حواتي إننا نيرو مع أنت زنبرة واقع جزء مسرحي زي مثل نيرو جزاهم تليهم دمو كمين تزحف ليك إن جزيهم نزل سمين تاجن بفزح نتجازو ترانسبورت بنات سلك أزريك هواكم يخليه أكمين تزحف لي إن كبرات حواتي سسنايو دعمي يسفتوكم باي باي